السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيدة. مرحبا بكم في فيديو جديد او vlog جديد في قناة حليمة برشلونة. اللي باقي ما دخلش للقناة ديالي دخلي t'abonner، خلي لي شي commentaire زوين، حاولي partager هاد القناة مع les amis ديالو. شحال هادي غبرت عليكم، شحال هادي ما صورت شي فيديو حيت ما عنديش الوقت هاد الايامات، داكشي باش ما صورت شي فيديو. ولكن اليوم عندي شوية الوقت، قلت راه نصور معكم شوية و partager معكم واحد الحاجة اللي ما عمرني ما درتها في القناة ديالي. المهم اول حاجة كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة وتكون اموركم ديما مزيانين يا رب. شحال هذه غبرت عليكم، ما عرفت شنو اخبار ديالكم وهذه. المهم اليوم جيت لكم فيديو جديد اللي ما عمرني ما درته في القناة. اليوم انني كنت كنقلب هاد الايامات، كنشوفها في les vidéos بزاف في الفيسبوك واليوتيوب وداكشي، ان كتشري caja sorpresa، يعني كتشري واحد بحال كتقولوا كتشري من واحد la page وواحد العلبة ما كتعرفش شنو فيها حتى كتجيك للدار ديالك. المهم اليوم شريت وحده في هاد la semaine هادي، تقريبا شي جوج سيمانات باش شريتها ويلا وصلتني اليوم، وقلت والله حتى نشوف نجرب هاد القضية، حيت كنشوف الناس بزاف كيقولوا كتشري من واحد la page وكيصيفطوا لك انت وزهرك، تقدر تلقى شي حاجة زوينة، تقدر تلقى شي حاجة ماشي هي هذيك. واليوم قررت انا نشري من واحد ال site اللي ما عقلتش شنو السمية ديالو، حيت دخلت بزاف ديال les pages ما عرفتش كل وحده فيهم اللي صيفطات لي. المهم caja sorpresa اللي كتصيفط لك واحد، المهم كتشريها بواحد ال montant. انا ديال اليوم شريتها بلاتي نشوف لكم le prix ديالها، 36 الاورو فاصلة 98، يعني تقريبا 37 الاورو. غنشوفوا واش هاد 37 الاورو vraiment هاد العلبة هادي ال sorpresa كتستاهل 37 الاورو ولا لا، او لا هادي اخر مرة نعاود نشري. المهم انا جربت في هاد النوبة هادي. المهم ها هي ال caja كبيرة كبيرة كبيرة، كتبان لكم كبيرة، ولكن هادشي اللي فيها خفيف، يعني ما وصلش ما عمراش. غير المهم الهبة في ال caja، باش ال caja في الاول فاش هاد البواطه هادي قلت ناري عرفتي شي حاجة غتكون هنا في هاد la boîte هادي، ولكن ما نعرف، غادي نحلوها على الله ونشوفوا ونقولوا على بركة الله، ونحلوا نشوفوا شنو عندنا لداخل باش نشوفوا واش تقولبت في ديك 37 الاورو او لا. انا قلبتهم غالبا غادي يقلبوني، انا عندي واحد الاحساس بانهم غادي يقلبوني، عمرهم ما قلبوني زيدوا قلبوني عاوتاني هاد النوبة. بالنسبة لهاد la page هادي كنت دخلت واقيلا واحد la page كتبيع داكشي ديال الايفونات، شي حاجة المهم ديك من الايفون، وكنت دخلت وحده ديال الذهب ديال الاورو، وكنت دخلت وحده عاوتاني ديال ال plata، هي ديال النقره، حتى هي كاينه واحد la page، وكنت طلبت فيهم تقريبا كاملين، ولكن هذه اللي جاتني ما عرفت شنو فيها، غالبا غتكون فيها شي حاجة، غنشوفوا شنو فيها وديك الساعة نشوفوا، نتمناهم الله خير. المهم تما هذا les informations ديالي، correo express كيصيفطوا لك حتى للدار ديالك وكيعيطوا لك قبل، وكتخلص حتى كتوصلك ال paquete للدار، يعني ما كتخلصش par internet، non، حتى كتوصلك ال paquete للدار ديالك عاد كتخلص. واليوم من حسن الحظ كنت في الدار وجاتني ال paquete، الله يا ربي الله ما تخلعونيش، ناري عرفتي على صدمة، يا ربي السلامة يا ربي السلامة. No me digas، شنو هاد العجب؟ No me digas، ناري ميني، والله حتى نوريكم شنو هادشي. تبارك ناري على صدمة، شنو هادشي؟ Seguro una piedra. ناري يا ربي السلامة. Mira cómo anda. ¿Qué es eso? No lo sé. Voy a abrirla. No sé lo que tú has comprado. Es una caja sorpresa. La caja sorpresa 36 euros. نو ناري هادي صدمة ديال العمر. نشوف هاد اللي عجبني كيتفتح. ايوا الله يعطيني شي عقل، والله يعطيني شي عقل. شوف شنو كيصيفطو. هادي كنت عرفت شنو هي، هادي limpia cristales، eso limpia cristales cariño، limpia cristales. ناري والله يعطيهم شي عقل ويعطيني شي عقل، انا اللي خاسرة فلوسي في هادشي. هادي كنت شاف واحد عرفتي فين شتا هادي؟ في واحد الاشهار ديال تشينو. وانا 37 الاورو شدتني عليها الفقصه. ناري امي الحبيبة غادي نتفقص. هادي كي limpio بها ال cristales، كتبقى تجر هكا وهكا. ها 37 الاورو فين مشات؟ ها اللي تقبل الاشهارات. يا والله يعطيكم الصحة. الا عاودت طلبت شي حاجة راني بحالي بحالكم، كتبقى دير هكا وكت limpier ال cristal. المهم هذه كنت شتا فواحد الاشارة ديال تشينوس كديرها من برا، هذوك الناس اللي عندهم دوك الشراجم كبارين وعاليين ما كيسميتو، كتجرب هذه كتبقى فاطفط وكتبقى غادية كتلصق هذه بالهند. ها 37 الاورو. ها اللي يثق عاودوا تثقوا بحالي. هذه اخر مرة نعاود نشري من شي حاجة. 37 الاورو مشات. ها الكرخه خاوية. والله يعطيني الصحة على هاد الفعل اللي درت هاد النبو. عاد مازال نعاود نثق نشري شي حاجة من الانترنت بلا ما نعرف. المهم هادشي falso، انا ما عنديش شراجم عاليين، المهم عندي شراجم قصارين وداكشي. المهم هادشي اللي جاني في حقي، الله ياخذ فيهم الحق، لحقاش هادشي ماشي ديال ما عنديش راجل ما حتى حاجة. وشوف سبحان الله تصيد 37 الاورو مشات هباء منثورا. وهذه هي النتيجة ديال اللي كيتيق في الاشهارات وكيتيق بهادشي اللي كيحطوا في الانترنت. ها شنو كيوقع فيهم، ها شنو كيوقع فيهم. انا كتصيد كتمشي كتشري واحد الحاجة ما عارفش الثمن ديالها، ما عارفش حتى اش كتصلح. هذا هو اللي وقع دابا. انا هادي ما عرفتش شنو غادي ندير، نقج بها راسي، نمشي نردها ليهم كيفاش؟ ما نقدرش زعما نعرف شنو هادشي، شنو هاد العجب هذا. المهم اللي عرف شي حاجة يعاود يقول لي. المهم ما تنساوش الكومونتيرات ديالكم. وادي falso falso falso، ما نعاودش نشري شي حاجة من الانترنت. المهم كما قلت لكم هادشي ما تعاودش تثقوا في هادشي ديال les pages فيسبوك يقول لك صيفطوا caja sorpresa، ما كاين لا caja sorpresa لا والو، كيصيفطوك شي حاجة لها علاقة بالمنتوج. هادشي مش يعني انا كنسمي هادشي فالسو، وما نعاودش نشري شي حاجة بحال هاد الشكل هذا، لحقاش غنتصيد في 37 اخرى زايدة فيا 37 اخرى باش نشري بها شي حاجة باينة من مشي محل. وهنا المهم وهنا مهنية. انا تخيلت ان شي حاجة، حيت كنت طلبت شي حاجة من هذوك الايفون، قلت زعما شي حاجة من هذاك الشيء ديال الايفون، زعما والو، هما يصيفطوا لك ايفون ولا شي حاجة. المهم ما mauvaise affaire درتها لراسي. المهم نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو. ماشي اي حاجة كتشوفوها في الفيسبوك تيقوها، لانه صدمة كبيرة، غتضيعوا فلوسكم، غتضطروا انكم تضيعوا فلوسكم وصافي. هادشي اللي كاين. نتمنى ان شاء الله تكونوا لقاكم هذا الفيديو على خير وتكونوا استفدتوا معايا حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم خليكم مع ما تنساوش تدخلوا، اللي باقي ما دخلش القناة ديالي يدخل حليمة بغسلان ويحاول يبرك على زر الجرس اللي باش يوصلكم الجديد. وما تنساوش كنبغيكم بزاف، وما تنساوش تخليو لي شي كومونتيرات زوينين. و hasta luego، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. Hasta luego.